مرحبا بخواتاتي في دار اختكم سعاد، مرحبا بكم. ارواحوا نخدموا طبق رمضاني يشهي يشهي كما يقولوا top chef يا العزاز. ارواحوا نشوفوا المقادير. الف شكر، ربي يسعد خواتاتي على التعليق و les j'aime اللي ديروهم لاختكم سعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. دوك نبداو الوصفة اللي توجديها في الوقفة والبنه مضمونه، ورمضان وصل يا مدام يا مدام يا مدام، رمضان وصل. شوفوا حبيبتي، عندي نص صدر تاع الدجاج، عندي دبشه، عندي يعني فلفل حار. دوك نرحي كلش مع بعضاه، نقص الفوضاوي كذاك بركة، قصي كلش مع بعضاه، بصله، ثوم. دوك تشوفوا المقادير، جربوها الوصفة هذه يا العزاز، جربوها حصريا في قناة سعاد، سعاد الشويه. اليوم يصمد الحال، اليوم الجو برد كبير. عندي ثلاث فصوص تاع ثوم، الصدر تاع الدجاج يحب الثوم، يحب الفلفل. عندي بصله هنا باش يجينا الطبق بنين، نقصو بصله صغيرة مش كبيرة. اكيد الدبشه، راح نقص كمية باش يترحى ونخبي كمية من بعد الزينة. ونجيبو l'hachoir لهنا نتاعنا ونحط الحوايج هذوما اللي قصيتهم فوضاوي كذاك. دوك نجيبو صدر تاع الدجاج نتاعنا. طيبت كاس روز يا العزاز، طيبت كاس روز كيما ناكلوه. نقصتو نص تاع صدر تاع الدجاج هذا تاعنا. اليامات الحمد لله الدجاج راهو رخيص، ان شاء الله يبقى لنا هكا رمضان. اليوم على ما اظن 18 رجب، هلا برمضان هلا برمضان، ريحه رمضان بدات تجي. نقصو صدر تاع الدجاج هكذا. ونحط في ال hachoir. دوك نقول لكم باش نتبلوا الصدر تاع الدجاج. ساسكت قليلا باش نثبت الهضرة، خاطرش ديما نهضر والوصفه ما تبانش. هذا حطينا قصينا هذوما الحوايج، نمسحوا البلاصة اللي نخدموا بها باش تجي النظافة مطلوبه. نحطوا الكاس تاع الرز هنا اللي طيبته في ماء وملح، وماء وملح ملحته باش يجي بنين. حطينا الكاس تاع الرز تاعنا مع كلش. واش نزيدو اكيد نزيدو شوية ملح، الصدر تاع الدجاج يحب الملح، حاجة معقولة. نزيدو فلفل عكري، نزيدو هذا واش هو، هذا كمون، كمون البطاطا، نزيدو الكركم، هذا كركم، حاجة معقولة. ديما التوابل كي تكثرهم بزاف تروح لكم البنه، والله تروح وتجي ما تجي طعم التوابل. نزيدو هذا هو الكزبر، هذا هو الكمون، ها كمية حبيباتي. هنا نزيدو حتى 3 مغارف تاع زيت باش يجينا صدر تاع الدجاج طري. ما حطيت لا خبز مرحي، ما حطيت لا عظمه، ما حطيتش. نزيدو الخل، نزيدو حتى مغرف ونص تاع خل. ودركا نرحي كلش. جربوها الوصفة هذه يا بناتي، جربوا لماماكم ان شاء الله في رمضان، جربوا لها الوصفة تاع تعطاكم سعاد، وصفه تهبل. قصينا رحينا كلش مع بعضها، ورحيناهم، رحيناه شوي سوا سوا، هاي رحينا سوا سوا، وربي يبارك تجي زاكية، يعني تكفي عيله كما يقولوا، مع deuxième plat، مع شوربة، مع شوربة تاع لسان العصفور، ولا شوربة تاع تليت، اي تاع تليت اللي هي، ولا لسان العصفور، ولا شوربة دويده، ولا فريك. جبت هنا ال moule هذا نتاعي هنا ندهنو، ولا ما دهنتش خلاص، خير راح نحط صلصه. اي جبت شوية زيت، دركا نبدا نحكم الكريه هكا، شو نحكمها بين صوابعي كيما في الكف تاع الايد، شوفوا زي ما درتها بالطول هكذا، ونعمر حبيباتي. واشكم شوي، واش اخباركم؟ الوصفة هذه راهي مليحة، راهي مليحة، راهي مليحة وبنينه، ونتاع يعني 10 دقائق، يعني ما تديلكش وقت. واشكم حبيباتي، واش اخباركم؟ كثر خيركم، ما رجعت لكمش على التعليق، راني اختكم تجري، المطر يصب وانا نجري يا حبيباتي، والله ما قعدت. اما والله العظيم نتفكركم في صلاتي ديما، ربي يسعدكم ان شاء الله. شوفوا حبيباتي، يعني نعدل هكذا، تسمى لوزتهم في الطول، هاي شوفوا زي ما وحطي كل شيء كذا. شو بصح وش هو يا يعني تسمى الوصفة هذه قادرة تقليهم، تتعبي بما انك مش حتقلي صدر تاع الدجاج. على بالكم كي خليته في ال four الساعة غير ربع، بما انه نحطو ني يعني مش مقلي، ساعة غير ربع او قريب ساعة باش طاب. يعني حبيبتي ساهله مهله، لا تقلي لا تعبي روحك، لا تحطي عظام، لا تحطي خبز مرحي، لا والو. ودوك تشوفوا واش نديروا لهم بعد. قلت لكم عزيزاتي البارح كيما هبط لكم على la vaisselle هذيك تاع المواعن، يعني شفتها بالفيسبوك يقولوا هاي مليحة، هاي تنحي الغمة، هاي كلش. سقسيتكم، ربي يسعدكم ان شاء الله. كل رجعتوا لي قلتوا لي سعاد الاولوية لل machine à laver، تعاونك. قلت لي سعاد كاين اولويات هذيك. اخرين قالوا لي مساكن، قالوا لي راهي ما تليقش، تليق غير رمضان، تليق غير المناسبة. وحده قالت لي ال produit اللي تغسل به غالي. المهم ربي يسعد خواتاتي، انا قلت لكم برك شفتها بالفيسبوك. وحده كتبت لي قالت لي كثروا عليك الدراهم، راح تشري la vaisselle. يا ماما خوتي، وانا نحكي لك يا مس قلت لك اني قاعدة رحت اليوم نسلك الكريه تاع السكنة. ربي يهديك يا ماما خوتي، حباباتي كلهم يعرفوني، كثروا عليا الصوار، انتي نجري وغير نلحق على الشاشيه على كروشنا. شوفوا حبيباتي، هاني كملت، لوزتهم كيما هكا. واش نديرو هنا؟ جربوا الطبق هذا، جربوه جربوه يا بناتي. هنا حطيت كاس ونص تاع ماء، كاس ونص تاع ماء، دوك نزيد نص كاس ونص تاع ماء. واش نحطو فيهم؟ نحطو فيهم مغرفه طماطم مصبره، مغرفه معمره، ونحطو فيهم كمية فلفل عكري والزيت. هذه بما انه حطينا البصله، حطينا الثوم، حطينا الفلفل، حطينا كلش، يعني الدعوة مسبكه كي يقول المصري، مسبكه. هنا نحلو مغرفه الطماطم في كاس ونص تاع الماء، نحطوهم في الكوشة قريب ساعة على نار هادية. حطيتي في ال four ديري 200 درجه، حطيتي في ال cuisinière ارحم خير من l'électricité التبذير. والله بعثت لي تعليق اني درت لك bloc يا حبيبه، قلت لي كثروا عليك الدراهم سعاد عاد تشري في la vaisselle. هي انا نتمنى نشريها، نتمنى. سقسيت صحاباتي وكش ما كان مرة ما تتمناش تشري، مرة تتمنى تشري كلش المراة مسكينه. هنا نقص الدبشه دركا الى ال four مباشرة. هذا قلت لكم يتحط deuxième plat حبيباتي، حتى الضياف حتى المناسبة. ها هو ال four تاعنا، بسم الله. نحطو الطبق تاعنا يطيب، كي يطيب وقريب ينشف، قريب ينشف نحطو عليه الفرماج. ويا بغيتو النوعية تاع الفرماج تكون نحطها لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. حبيبتي حمامه قلتي لي والله العظيم هذا تفكرت، قلتي لي قدمي يا العزيزة تعزية لواحد الانسان مات واستاذ على ما اظن، ولا الفيديو الجاي والله نسيته ماما خوتي. ودروك انا قاعدة ندير نسجل في الفيديو، يعني ما نقدرش ندخل التعليقات. المرة الجاية يا حمامه راكي مولات خير يا ماما خوتي. شوفوا حبيباتي هنا قريب ينشف، هنا نجيبوا الفرماج اللي كرفجتو. تحبوا النوعية تاع الفرماج دوك نعطيها لكم، فرماج يهبل يهبل، يعني مليح لكم les gratins، البيتزا، الكلش. دوك المرة الجاية نعطيكم النوعية نتاعو، الفيديو الجاي نقول لكم النوعية تاع الفرماج اللي حطيته. نحط هنا انا قصيت نص الفرماج هذاك اللي جا يتكرفج، حطيت نص الكعبة تاعو قصيتها على زوز. هاي هنا حطينا الفرماج ونرجعوه تحت الشوايه. قلت لكم يا عزيزتي بما انه ما قليناش الدجاج حطيتها قريب ساعة وهي طيب. انتي شوفي مع اكيد مش حتخليه يتحرق ونشف الماء، اكيد مش نقول لك خليه ساعة يتحرق، شوفي وين ما نشف يعني. ونرجعوه لهنا تحت الشوايه. وحطوا لي j'aime لاختكم سعاد، وحطوا لها التعاليق. راني نتفكركم في كل صلاتي، اقسم بالله الفرد الصمد الا نتفكركم في صلاتي، نقول يا ربي الاخوات هذو اللي ديما يعلقوا لي واقفين معايا، سوا طيبت وما طيبتش يا ربي كرمهم، والله على ما اقوله شهيد. هنا كملنا ال plat تاعنا، حطيناه تحت شوية ربع ساعة ذاب الفرماج. الله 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 الله، سيمفونية. الطبخ فن، الطبخ فن. ها هو ال plat تاعنا تاع صدر تاع الدجاج، ما قلينا ما مرغدنا المقله ما والو، طيبناه ليه ليه وجا البنه وجا البنه والبنه. واكيد نحطو عليه شوية دبشه. الله الله الله، وهذيك الريحة في الكوزينة، وهذيك الريحة ريحه على بالك مزرعة الدجاج كي تتبل بالثوم والفلفل، ولو واحد حط فيه خل ويجي واش راح نقول لكم البنه يعني 10 على 10. ويعجبكم الطبخ تاع اختكم شجعوها وحطوا لاختكم تعليق، ربي يجعلوه في ميزان حسناتكم. اليوم واحد المطر واحد الجو يهبل، خرجت روحت مسردة الحجاب مرنخ، واش راح نقول لكم، بصح الجو انا نحب نمشي في المطر هك، واحد الراحة، واحد كيما نقولوا واحد يعني الجو يهبل يهبل. اليوم يصمد الحال، نعرف نهضر شوية، يصمد الحال والله، هذا ما نعرف يصمد الحال، نعرف اغروم. دوك نهز تشوفوا زي ما الطبق تاعنا هذا اللي ما قلينا ما مرمدنا المقله ما مرمدنا الكوزينة ما والو، درناها في وقفه وثم يعني وجد. واكيد بما انه صدر كما قلت لكم ما قليتوش، اكيد لازم يقعد يطول في ال four حتى ساعة هكاك ولا ساعة غير ربع. والفرماج يا لالا يا لالا، المرة الجاية نحط لكم الفرماج واش اسمه. شوفوا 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 هذاك الفن، جا الفرماج يذوب والبنه وهذيك الريحة، واش راح نقول لكم. ونقول لكم ربي يهنيكم وربي يسعدكم وربي ياكل الوقفة اللي وقفتوها مع اختكم سعاد، ربي يكرمكم. مريومه الحبيبة ربي يجازيك ان شاء الله، ربي يشافيك يا حبيبه، ربي يسعد خواتاتي، ربي يسعدكم، الله لا يحرمني منكم يا ماما خويتي، الله لا يحرمني منكم. اكتبوا لي ترى عجبكم الطبق هذا نتاع ليه ليه ولا لا. والسلام والسلام والسلام.